القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق المالك المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم الباقي النازل الخافي الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم الحكم اللطيف الخبير العليم العظيم الغفور الشكور العلي القدير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الآسف الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل الكريم الرحيم الولي الحميد المحسن المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم